طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين، ونسأله تعالى أن يحسن ختامنا وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، دروسنا شهر رمضان قد زخنة بحوات كوم دماني سلسة معلتي سوني كساب ربع زلو دماني ناوسدنا استرف معلتوين شيخ عبد العليم، شيخ أبو حنيفة قالوا زلو. الحمد لله تدرسنا يغزلالو، وإن شاء الله نقولنا تقاتلنا أبتم رب سبحانه وتعالى. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين لهم نبي عليه الصلاة والسلام. ربنا حدث بخير انت دليله أبدينه فقيه قبره إلهم، وفقه في الدين زعابي رب العالمين خير انت دليل كفهم دين وين يبكى. طبعا صيام ناب ربي زكرارب عبي عبادة إذي صيام إذي قال لنا فرد واجب قديتها زخونة، قال دماني مستحبات لنا إذي أقسام الصيام يبهال عينتات وي ناي صيام كفلتات كميو كنديالو نزبل نوع الرينا. أولا صيام كابتن رب زفتون عباداتات رب العالمين نعنان أمة محمد راح زي كونه قد منازن وقوله هزبتاتوين صيام فرد جيرو اللوم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يلو كم تم نقنميكم زنوبورو فرد زقبرنا لهم نعخومين فرد جيرنا لكم يلو. إذن إذا صيام زياء فتوت زخونة عبادة نخله هزبي ربي تأززا مخنياتو تقوى تعلمك فرح ربي تمهرك مخنياتو صائم ديخا صوامي ديخا أي صوبكان ديخا بجك ربي زفلتين سجد ديو أي سجدن ممكن سباتي مسكروا له وازد أسجدن ديو مسجد نرينا يقولوا، لكن يتصوم ديو أي تصومن بجك ربي زفلت أيلن مالتي. ولذلك صيام فإنه لي ربنا عز وجل ذات صيام زيادات صوم زي أنا تيايلو. والنبي عليه الصلاة والسلام بزعبا فضائل ناي صيام نبي عليه الصلاة والسلام رب زبولو قال الله تعالى لهم كل عمل ابن آدم يلو ربنا عز وجل كل عمل ابن آدم له ويلو إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. كل سراحنا بني آدم نعوم يلو جكا صيام يلو كل تعبادان قبرون لله، لكن ربنا عافتي وانا عامري وازي أنا تيايلو وأنا أجزي به. تدومزناتهم تي أجرناتهم دماني أنا جزاءناتهم زهوبهم ميلو مخنياتو جزاء نيسيام إزيو إلكا أي قمتنيو. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب لربنا عز وجل. إنما يوفى أجر الصائمين لهم نيس ومت أجرهم سني بجك ربي كالي زفلطين كالي عمل كل عمل. شوف رحمن يا رب سبحانه وتعالى حنت انت دا سريحك عسرت عز فيه بكا، لكن انت دا إخلاص جير كالو دماني عسرة خون إخلاص تجير كالو سقاب شوعت ميتي تعزف حنت الزخون تسرح مالتي. أما الصيام رب العالمين يلو إذي أنا تي عاقناتو كندمنتاي مخانو بجكا ربي كالي زفلت إيلن مالتي. إذن وإذا كان يوم الصوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب لهم النبي عليه الصلاة والسلام. صيام تداقينو أحد سبت تصوم سب أي تعرف حماق أي زارب لهم حتى كقالستك أخبأسك تدليون سب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم أنا تصوام عيلك قبل لقسي خيلهم. والذي نفس محمد بيده لهم عليه الصلاة والسلام تا نفسي أبئدو زلا ربي بقوي محللكم لهم
لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك زي صيمو كاب كرسو زوصجنا اب قدم ربي ريح المسك تزبلت صجنا خابون العلي زقير إلهم للصائم فرحتان صوامي كلت حاغوسالو عند فطره وعند لقاء ربي مس ربي اخترخب كلخات حغوسو حاغوسالو يوم القيامه كتفطر كلخات ما الحمد لله ربي اخيلو الناس ايمنا يلكا كتفطر كلخاون زي اوين تحغوسلا مالتي صيام درجاناتو فولي ስለዝኾነ ማዕጾውን ናይ ጾምቲ ተባሂላ ባቡ ረያን ትበሃል ናይ ጾምቲ ባቡ ረያን እዚኣ ጾምቲ ጥራሕ ዝኣትውላ ረብ العالمين ኣብ يوم القيامه ደዳልዋ ናይ ጾምቲ ማዕጾ ኣላ ማለት እዩ اذا እዚ ኩሉ ዝኽትሪን ከለኻ ዝስያም እዚ ፈድልናቱ አጅርናቱ ዓብዩ ማለት እዩ اذا اقسام الصيام ናይ صيام ክፍልታት እንታይ ኣለና حادي كابتي واجب زخون قديتا صيام شهر رمضان وهو الفرض العيني كل نفسه وكف اسلامي يا اسلاميتي اسلامي زخونه عقم ادم زاخله واجب لكلهم يا مالتي حتى صيام سي ربي عززني انت دايلو حادث بتزاربو كاب اسلمنا يوصي يكفر له ولذلك صيام كابتي واجب عيني لكل سب نفسه وكف دقددلو صم انتهي انت دايلك صيام رمضان يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام اي فرض عليكم فرض غير ربنا عز وجل مالتي لكن رب العالمين رحيم رحماناته سفيح سلازخونه اباح الفطر نقلقله كفطروا صوموا يلو مليسو دما انت دازين زينا غاطيماناكم دماني يلو دماني رخصه فقاد دهابهم نفطروا دماني لو رب العالمين كل الديناته أوامر مشقة تشجر أي جبرلنا تدع حدث بحاميمه فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى تدع جيا شاي كوينو ويدا حماما تدع كوينو دحان أفطر تبعيلك أي تخيلني خاخد صوم حكايمين لو مخامز صوم زين عخاف قد أكايو ويدمان دوسد كنينا بساعات لك كتصوم ما يتخيلني خا فعدة من أيام أخرى مسحاشكا مسحاوخا كالي جزية تصومه يقول رب العالمين أباح الفطر للمريض زحمة مسب كفطر رب العالمين أفكد له والمسافر جيا شاي دماني كل جزية مقشة قطعة من العذاب لهم عليه الصلاة والسلام يعني شغل قل دلو دخام دلو تعب دلو انت دا مقشال لك هذا ما نقوين دماني رب العالمين كابتم رخصة ذهابهم كفتروا دماني قيا شايو إذن المريض يفطر امام زلو قيا شاي تقوينوين كتصوم تدلي تصوم كفتر تدلي دماني يفتر رخصة له مالتي كوم دماني الحامل والمرضع انت دا ابتنس زلا سبيتو قوينا ويدما تطبو انت دا خوينا تتصقم انت دا خوينا لشجرة انت دا خوينو الصيام دما ازيان وين يفطر مالتهم ولذلك ابن عباس انتهى لهم انت دا قالين استيتي إذا خافت الحامل على نفسها النفسان تدا فريحة والمرضع على ولدها تطبوين تقول عاد أباي ركبيني انت دا دي بلعكو دي ستكون تدا لهم انت دا افطرا يفطران لهم ويطعمان عن كل يوم مسكين زي ابن عباس زبول واحد بوزع جزي حتتاتي متسقلع دي سمعنا ياسين تدعى تنسزلوان تطبون تدعى خوينا قضاء يبلان انتاي دعاني إطعام ترح يزلوا كبل سمع ناس كمي وهو فهم زي ابن عباس كم إلهم يوم لكن جمهور الفقهاء تم دبوزحوا علماء انتاي لهم إزياتهم رب العالمين كم تم زحاممون أما قشا زلون فعدة من أيام أخرى له كالي جزيه قد يوزبولو كم أميا تطبون تدعى خوينا ويدماني أبتنسي زلا صيام دي تفعل تدعى خوينا انتاي نبلا أفطري فعدة من أيام أخرى أبكالي أوان دماني قضاء قديوت بحال مالتيو نعم كم دماني أبعبيت دلو إرقان بتسيحو كان مقبي كعرف زي كالتطو زي بل يعني إرقان أطيب يغزى أرقى سب تدعى خوينو لكا خمني اشتهي دملس مالتيو تميتاي كإلينيو دخام اللو إذ دماني يسقط عنه الصيام
زي خلاص اب ارغان سلا دبصح كالي غزي وين ينبلنا مليسو اندادخمه سلا زخيد يفطرمو لكن انت يقبر يطعم نمسكين يبلع مالتي. ولذلك سيدنا انس رضي الله عنه نبي عليه الصلاه والسلام دعاء غيرهم اليوم ثلاثه دعاء غيرهم له ربي عمر خاين وحيلهم رزق خايب زحيو ذريا خايب زحيو لمو كل زريئه له سيدنا انس عدميهم دما نوي حمني عبي نوي حد مصني حم لكن مسحابيو ارغان اركيبهم كصومو ايكولون نيروم انتي يقبروا نيروم ناي تحنت معلتي مسكين يطعم يقبروا مالتهم الجن بارك لزي بلو كصوم ولاون بحمام دماني هدار حمام زلو كصوم زي كل تخوينو ناي تحنت معلتي هذا مسكين يبلع كلاي معلتي خلاي مسكين يبلع ناي 3 معلتي 3 مساكين يبلع تدليو بحساب 3 مساكين تدليو بححمش تغيرو خمت زعمو غيرو اهم شيء عمتك اخله كله 3 مساكين يبلع مالتي. اذن ازياتهم من يوم زيهم توم كفطرو زفقدهم كنذكر صنيحنا حرام زخون دمان كصوم سب حرام زخونلو دما نغالن ستيتي اب الحائض والنفاس والنفساء اب صقيا زلا اب حرسنا يدم دين قصلا زلو ازي اندما خصوما دما حرامي ولا انت اصيما زنبنيا انبر تخون اجر يبلال مالتي. ولذلك ستنا عائشه رضي الله عنها انتي بلا بحديث الصحيح زلو كان يصيبنا ذلك حيد مصنا صقيات مصنا نيرو فنؤمر بقضاء الصوم الصيام قضيو نبحال نيرنا ولا نؤمر بقضاء صلاة لكن نقدينا نيرنا. اذن كم زلا قضاء تقديو مالتيو كم وين حادثب حاميمو يكون وي دماني تميت خالص مخال سينو ولا سبمتيو الو سبزو ولا تمحكايم كفتر على دعنبرك دحر صيمو 3 ساعات تصنيحو اب شجر كودق يتيلمو اذا دماني كفتر قديتي كصوم يقولون حرامي مالتيو. نعم ازيوم حجي توم كل زخانو كصومون هم دماني فقاد زلوم كفترون رينا مالتيو. حدا كابتي صيام قديتا زخانو صيام كالي بيجي كان رمضان صيام صوم الله ديو. نعم صيام الله تتنوع بزح عينت علينا حدا كفارات علينا كفاره صيام ان كله اب نهار رمضان اب جماع انت دا اودي قاب تاوركب ازي يجب عليه صيام 60 يوم سوسه معلتي قديني حنت معلتي مالتي. ولذلك حديث ابي هريره جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم حدث باي متينا برسول فقال هلكت لهم طفاكو لهم يا رسول الله. قال وما هلكك انت يمسولو؟ قال وقعت على امرأتي في رمضان اب رمضان بجماع وديقه يبلموني. قال النبي عليه الصلاه والسلام هل تجدوا ما تعتق رقبه حجي انت دافكم وديقو انت يزلو اولا عتق رقبه باريا غزيكا نصا تبل. قال لا ايكلن يلوم حجونا بز غزيناوين يلن باريا. قال تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين لهم كل تورح كتاتلك تصوم تخيل لهم. قال لا ايكلن يلوم. قال فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا 60 مساكين كتب اللعدو تخيل لهم ايكلن يلوم. ميمكم اندابلهم كله نائب رسول عليه الصلاه والسلام صدقه ناي تمر مصيو بل ازي هيدكا نتهم فقراء مساكين زلو ابلع لهم. والله يا رسول الله اليوم ابز مدينه كله اندحر ازيركا خباي نلعلي السؤون يلن اني سؤون زخونكو مسولم. فالنبي عليه الصلاه والسلام حج هلكت بالصنيع حج دماني اذا مسرخه دماني اني امبر كباي نلعلي يلن كبل جميرو فشخ يلوم بل يلوم اطعم اهلك يلوم نسدرخه ابلع يوم يلوم. اذا ازي كفاره ازي قضاء بيجي كرمضان اذا عينت ازي ابز زودقه قديتها واجب الصيام له. ويشترط في الصيام شهرين متتابعين كل تورحي اكتاتي لي صوم زلو. امونغو انت افطروا بزي حمام وي بزي عذر انت افطروا هم بحدش لما تاسو سمعلتي يجمرا مالتي. اذا كفاره زي حاده كفاره الجماع لنا كالي كفاره صيام قديتها زخونه كبت اقسام ناي صيام
كفارة الظهار ازي محرم كابت كبائر الذنوب كابت عبيت ذنبتا زودق سب انتا ازي نبعلت بيت انتا يبلا انت كظهر امي نسخي لكع كمدي اخي ويدماني كابتن محارم كمولادي اخي إلو انتدعى نفسه انتدعى حرمو إذن ازي ظهار بحال مالتي والذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا إلو ربنا عز وجل منكر زي إلو إذن إذي آتهم أبكمزي زود قدماني كفارا له نايقد اندتصوهم والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة وي باريا مجمريا نتأخبل له باريا يلن من قبل أن يتماسى كي تملس خلو نفس بيته مالته ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجدك فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسى له فمن لم يستطع فيطعم 60 مسكينا إذن بأربجك كرمضان سي واجب فرد دخون صيام له وانتدعى ناب جماع ودقو انتدعى الظهار غيرو إذن كفارة الظهار دماني ترتيبي عتق رقبة انتدعى زي كيلو دماني صيام شهرين متتابعين انتدعى زي كيلو دما فإن لم يستطع دماني فيطعام 60 مسكينا 6 مساكين دماني يبلع مالتي إذن إذي كابتي كفارات ويدماني صيام قديتها زخونة مالتي بوزو حسب تي فرد دخونة بجيك رمضان تدي كوينوس أبكالي جزي صيام فرد زخونة زلوين أي مسلون لا إذي عينة إذي فرد زخونة صيام قديتها زخونة هلنا مالتي كالي كابتي قديتها زخونة صيام فرد زخونون حدث بكنتي عنه انتدعيلنا دماني كفارة القتل بالخطأ كفارة القتل الخطأ بقيقا سب انتدعى قتيلو يعني بمكينة حدا قادي ويبقلدي انتدعى سب انتدعى قتيلو طبعا وما كان لمؤمنين أن يقتل مؤمنا إلا خطأ سب كقتل حرامي لكن خطأ انتدعى خوينو خير ومن قتل مؤمنا خطأ بقيقا خد قتل خيزي بسورة النساء ببل 9 كلتن آية زلا مالتي ومن قتل مؤمنا خطأ بقيقا انتدعى بحادقا سب قتيلو حجي تي دخفل ديو تنقار نفسه ديو ويقلتي خالي لكن مجمريا إذا سبزي كابتي توبايلو تحرير رقبة باريا نتأخ بلالو باريا أي ركبيني ودية مسلمة نتم يتسبو ديا يخفل مالتيو إلا أن يصدقوا إلا عفو تيلو مو مالتيو إذن فرد زخونة كتصومو انتهى لنا مالتيو خطأ انتدى سبقيقا انتدى قتيلو أولا عتق رقبة يبهال باريا نتقبل يبهال باريا يلن تباهيلو فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين كلت ورحي أكتها يتصوم مالتيو أنت معلتي تسانيفو انت دافتيرو 5 معلت مصومه حجكم بحدش جمر 6 معلت دماني بحال مالتي ولا يجزي الإطعام في القتل إطعام يلن إلا ما توم بيتسبو دخفل كفل يبلو انت دا خفيلو خفليو مليسو دماني انت يالو إذا صيام زيئة نايقدني كتصوم مالتي فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين له بجيكا صيام كالي يبولون مالتي طبعا حجي باريانا تأخت بلا يتخليني خيلن إذن شهرين متتابعين كتاتي الكاد تصوما قديتها زخونا ألنا مالتي بجيكا صيام رمضان بارك إذي صيام إذي تصوم أنو مالتي كالي قالوا دوني قديت هذا صيام نعم كفارة اليمين لنا كفارة اليمين تدعى حدث محيلو تدعى محيلو تازم حالا دما أبقى تدعى وديقو كفارة له مالتي كفارة حدث صيامي مالتي طبعا ترتيب له إذا حلف بالله على فعل شيء أو تركه تدعى حدث إذا
أي جبراني إلو محل والله دحرز لهم خلاص توبيته محله شجارة ستينة إلو حدا مثلا دحراب عوديقو إذن انتهي بحال مالتيو كفارة لك كتصومي مالتي لكن تنترتيبك تنذكرنينا ويدمانا حانت نجر زي أي جبراني إلو محلو تدعى محلو خاني انتهي بحال انتدعى جيروا دماني كفارة له مالتيو طبعا آية القرآن الله تنقل سورة المائدة مبل 89 تنزل آية لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان سب رب العالمين دي حزل له محلال له كم منتاي كم زي قال له والله لك أختبلع والله لك مسايك تكيد كم اللي مدد له إذن رب العالمين يحزل كاني وإن كان تسبكم أقبل يبولون لكن كم انت دعيلو لمد خينوه لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم زي رب العالمين يحزلكم ولكن يؤاخذكم ما بما عقدتم الأيمان بحق محيلون تداخلوا جن فكفارته إطعام 10 مساكين 10 مساكين أبلع بهال من أوسط ما تطعمون كابتي لمد زخن ما بتقولوا 10 مساكين تبلع أو كسوتهم ويدمان 10 مساكين تخدنهم كدان أو تحرير رقبة ويدماني باريا نتسات به إذن انت داديك إلك أخاف من لم يجد فصيام 3 أيام إذن انت داديك إلك نيجد 3 معلتك تصومي خامالتي تتابع أبزين 3 أن بحنساب تصومن أي تبلني خاقل علماء بحنساب تصومن على كابل يوم على كل 3 معلتي تصوم عليك عجي مبزح تسب والله محيلي كي تصومن 3 معلتي يزبلك لا 3 معلتي كونن مجمريا 10 مساكين يخاطب الله تدا زي كيل كادمان 10 ويدماني 10 خيار لك 10 مساكين تبلع ويدماني 10 مساكين كدان تخدنو ويدماني تحرير رقبه مرج لك خبزن 3 إذن 3 أي كال كان بدحريو فمن لم يجد فصيام 3 أيام 3 معلتي كتصوم قديتها خاي مالتي إذن طبعا تدا حادث محيلو وين حنت خير أي جبراني يلو محيلو نيرو خينو مستحب يخونولو تاي جبراني يزبل كانت آخر جبرانو بلو مالتي وما محيلن دي خلاص محيل كان لخا حجي تصومي بحال مالتي كاب خير أي تكلكل والله أنا مو نزي سبزي محيلي خلاص كوم زبلالو سب أي زاروبوني مسوي عرقني بلك عن كما حلكا حجي تا محلخا تصوملا ومستسب دماني عركة تقبري بحال مالتي ولذلك حديث النبي عليه الصلاة والسلام انتهى لهم من حلف على يمين لهم حادثة بتدعى محيلو فرأى غيرها خيرا منها لكن تدعى قدفوا تادبلت تدعى خوينا فليأتي الذي هو خير تخير يقبرها وليكفر عن يمينه نايتاز محلاقن انتهى يقبري لهم كفارة يقبري لهم عليه الصلاة والسلام إذن فليكفر عن يمينه إذن إذا حلف مثلا حدث والله مسكستو أي بصحني إلي محل صلة الرحيم ويدماني والله نزيس إذا صدق عزي عن هزي أي هون يتحر لهم يبل ويتعارق إلهم ومحلو حجي ولا تمحل كان ومحلن ديبلك هو محل كان لخا تمحلخا كفارة تقبرو له تنزبلنا 3 مرج لك وين مساكين تاخذنهم 10 مساكين ويدمان 10 مساكين تبلع ويدماني تحرير رقبه اذا انت داديك الكادما 3 معلتي كتصوم ناي قدن يكون كمالتي بل يستحب انت دان خير اي جبرني يلو محيلو نيرو اجي قبرون بلو مالتي نعم اذن صيام دصوم بجك رمضان فرد دخن بقر كم ذا عينت زي علنا مالتيو إن شاء الله زياتن كل جزء نستبحل لنا لنا مكنياتو أبيوتنا زقات مانا قديتا زقنا صيام رمضان تزعبه مالتيو صيام كفارات دمان لنا كم تزتقسنايو ناي قتل انت داخونو سبديقا انت دا قتيل كاب مكينة حدا قادي ويقلي كلت ورحي أكتاتيلكا دصوه مالو مالتيو كفارتيو الزهار كظهر أمي سقي خبزبانا ديك دحر حجيك أربكني إلو تدعى محيلو متسبيتو زي كلت ورحي
صيام አለዎ ማለት እዩ ከምኡ ድማኒ ዛዘከርና ከፋረቱ اليمين ተዳም ሒሉ ድማ ሰለስተ መዓልቲ አለዎ ማለት እዩ ካሊ ابناء حاجة الله صيام كفارة حلق الرأس في الإحرام حدثب انت دعا تلاتيو ويتقمكمو صغور استدعا سديدو إحرامو كي ودئن كله إذا دماني صيام الله ربنا عز وجل وأتموا الحج والعمرة لله يلو حجن عمرا تدعا جمير كي ختقارض اي تخليني حدثب لبيك اللهم عمره يلو خلاص خغدفي اندحرنا ابدا كتغدفي تخليني خايب بحال الا اشتراط غيرو انت دانيرو فإن حبسني حابس تيلكاس خا وعلاتي خانيركا وعل زياتو انت دا خوينو جن حاجن عمران نيا غيرو زاتوا اخيلو ويو ناي قدن كفصما يزلو مالتيو اذا واتم الحج والعمره لله ربنا عز وجل فإن احسرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك من رجالنا لكن تصيام سلتقدسنا أذكرنا إذن انت دا حدث رؤسه مثلا برتع سحاجر له يقولوا والله سخا كلاتي على كارس خبر أي كوننيو مو احرام اندي دلخو خلاص تابي احرام ولا انت دا لها خوينكا ديك على انت دا خوينو كما حديث لنا حديث كعب بن عجرة يبهال صحابيو ومال تعيبو حجي كلاتي ودلينو تصغرو لا اي فقدن يلوم رسول عليه الصلاه والسلام مسرا ايو زي يبهال كوينو يلوم انا خمزي بصحادي مثلا يلومو خلاص تلاصي يلومو ثلاثة لكن سم 3 أيام يلومو 3 معلت ختصوم بخا أو إطعام 6 مساكين أو نسك شاد أو إنسك شاد ويبقع تحرر ويدماني إطعام 6 مساكين مقب تبلع ويدماني 3 معلت تصوم حجي كتبلع عيكالكان تحرر عيكالكان إذا صيام زي أنت قديتا واجب يا مالتي إذا نبقاري دتصوم قديتا زخونسي ብዙሕ አለና ማለት እዩ ካሊ ከም ትፍሉጥ ኩላትና ንፈልጦ ሲያም ተጠውዕ አለና ሱናታት ድጽዎም አሎ نعم ሲያም ሱናታት ድጽዎም ሓደ ሲያም 6 ሸዋል አለና ድሕሪ ረመዳን ድጽዎም እዚ ካብ ትፍቱ ዝኾነ እዚ ግዴታ አይኮነን ሲያም يوم عرفه አለና መዓልቲ ዓረፋ حجاج اب عرفه وقوف كله اب عرفه زي كودو سبات ድጽምዎ አለና ሲያም عاشوراء አለና ابت مستحب زخونه كمو دماني صيام 9 ذو الحجه تنچعت ناي ذو الحجه زلواو كتصمنون فتو زخونه ايو تزبلص سراحات اب تسرحالو اب 10 ذو الحجه الى من النبي عليه الصلاه والسلام حدا خابو دماني صيامي مالتي صيام يوم الاثنين والخميس سنن حمسن تصوم زي مستحبيو صيام 3 ايام من كل شهر كب نفسه كفرح 3 معلت تصوم زي دماني مستحب زخونه ايو صيام يوم وإفطار يوم كالي دماني أنت معلت تصوم أنت معلت تفطر أنت معلت تصوم أنت معلت تصوم صيام داود تبهال مالتي جلس بالو أنا كلت على النيلو كل جزء يتصوم هذا خلاف السنة نقوله كتصوم يجد كلت على النتيلك أنت معلت تصوم أنت معلت دماني تفطر إزيتي صيام زلنا مالتي فرض عين دخانة قديتها كتصومو زغباكا حدي كابتي زلنايو شهر رمضان مالتي بجكاتهم ربي رخصة ذهبهم اب حمام زلو اب حديث زلو ويا بتس زلو ويا بحرس زلا سبيت تزي كوينو كتصومو صيام رمضان قديته امي مالتي صيام الكفارات دماني كفاره زلو تتذكرنا مالتي ناي جماع دي ويدماني ناي زهار دي ناي قتل الخطا دي زي دماني كفاره اليمين علنا حالي كابو زترف دماني سناتات مستحبي مالتي وزي كل زحجه نزاربولو صنحنا بحده تنتين كات تزاربولو كله استفيح زخونه عبي علمي مالتي وكل غزي دماني ربي يفقهنا تي اب شرعي مزيزلو اوامر ما ربي كنفلطو بو اب تكبار كنوعلو ربي يوفقنا إن شاء الله نيلو مع حستي أبزي أود وأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح
والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.